بطل العالم الارجنتيني اللي ممكن يكسب، ولكن في الاخير اسبانيا موجوده فين؟ في الفاينل. اسبانيا دي اللي هي مين؟ اسبانيا دي اللي احنا تعادلنا معاها على ارضها 0-0. شوف سبحان الله. وممكن مين اللي يقابلها؟ الارجنتين. فتبقى انت قدام بطل العالم الارجنتيني اللي ممكن يكسب البطوله دي، انت خرجت قدامه بالتحكيم. والفريق اللي وصل الفاينل انت لعبته على ارضه وتعادلت معاه، وايه بيلعب بالفول تيم، ما كانش بيلعب مثلا بالصفر. هو انتوا متخيلين يا جدعان؟ انتوا متخيلين ان ده الاعلام بتاعنا؟ ده الاعلام اللي المفروض لما اتكلم اقول ايه؟ طيب اتكلم اقول ده احنا في القاع يا كابتن ابراهيم يا عبد الجواد، احنا في القاع. انتوا اللي انتوا بتعملوه ده اصلا بتضحكوا الناس علينا، احنا خلاص احنا بقينا تحت. يعني انتوا خليتوا الانجاز اللي احنا حبيناه وعاملين نتباهى ونتشرف بيه، انتوا خليتونا بقينا عاملين لكم انجزوا بقى، خلاص بطلوا كلام بقى عشان الموضوع كلح. الموضوع كلح زياده عن اللزوم يا كابتن ابراهيم عبد الجواد. وده الاعلام بتاعنا يا جدعان، ده الاعلام. وناس مش لاقيه شغل، مش لاقيه شغل احسن واوعى من الناس دي، قاعده في بيوتها وقاعده على قهاوي، والناس دي على التلفزيون. دي عقليه اعلامي بيفهم كوره او بيتكلم كوره؟ والله يعني لنا الله، لنا الله اقسم بالله.